هات شو بدها يعني؟ هات حلو. هات. ليش عم تدفش ولا؟ مالك حتى ما جاتش علافتي. كيف بدها تيجي علافتي وانت عم تدفش؟ مين دفشك؟ ايه بعض. خلاص. فور لقيته. شو يعني؟ بدنا نشوف لمين في بضاعة هلا. انا مش خايف، انت اللي خايف. اخو ابراهيم وخايف؟ سد نيعك وتجيب سيرة ابراهيم.